كيفاش تبني اول AI agent وتدخل مجال الذكاء الاصطناعي الا كنتي مبتدئ. صراحة كنت كنتمنى ان شي واحد يعطيني هاد الملفين، كنت وفرت شهور على نفسي. اول ملف من جوجل سميتو هندسة الاوامر، والملف الثاني سميتو بناء AI agents من OpenAI بنفسهم. الملفين كيكملوا بعضياتهم وكيتعمقوا كيفاش تفهم ال prompting من اعداداتها واساليبها، وخصوصا كيفاش تستخدم prompts او الاوامر، كيفاش تبني AI agents. كنوصلوا مثلا كيفاش تبني AI agent واحد مبدئيا، تصمم agent بوظيفة محددة ومستقله، من بعد تجمعهم كاملين وتبني multi agent system، كتربط كل agent مع بعضياتهم داخل نظام واحد بحيث يتواصلوا ويتكاملوا مع بعضياتهم، كانك كتبني فريق كل واحد متخصص في شي حاجه، ومن بعد كتربطهم مع بعضياتهم منظومة كتخدم بشكل منتظم. غادي نحط هاد الملفين في التليجرام channel اللي غادي تلقاو الرابط ديالها في ال bio، ولا عندكم شي اسئلة سولوني في ال comment وغادي نجاوب عليها كلها ان شاء الله.